وما حدي غادي في المشروعيه، دوك اللي قالوا يسقط نخلي دار باباهم. ما عمركم تسألتوا علاش المغرب؟ المغرب ماشي نقطة في خريطة، المغرب حضارة ضربة في أعماق الزمان، مرت منها أعظم الممالك، المرابطين، الموحدين، المرينيين، السعديين، العلويين، وكل واحد زاد صفحة في مجد هذه البلاد. بلاد عندها موقع استراتيجي كتطلع على بحرين، البحر الأبيض المتوسط والمحيط الأطلسي، نقطة عبور التجارة العالمية وحلقة وصل بين أوروبا وإفريقيا. البلاد عندها ثروات طبيعية بلا حدود، الفوسفات، معادن، الذهب، الفضة، ومن أكبر احتياطات الفوسفات اللي كاينه في العالم. عندنا فلاحة متنوعة وأراضي خصبة، زيت أركان اللي ما كاين حتى شي بلاصة في العالم غير المغرب. عندنا أكبر محطة ديال الطاقة الشمسية، محطة نور، الطاقة النظيفة. عندنا ثروة بشرية هائلة، عقول، مواهب، شباب، رجال، نساء، ناس خدامة وكتكافح. عندنا السياحة، عندنا شفشاون، عندنا مراكش، طنجة، فاس، الصحراء. عندنا بلاد ماشي عادية، ولكن أين هي هذه الثروة؟